السلام عليكم، كيف بقيتو؟ كلشي مزيان؟ اولا اريد ان اهنئ جميع المغاربه، حيت الحمد لله حتى شي واحد مازال ما طلع يقول بانه صافي عاجل الماتش غيتعاود. الحمد لله ملي حنا ما كنديروش بحال هكا. هذه اولا. ثانيا، كاين بزاف ديال الناس دابا ولاو كيديروا فيديوهات باش يحذروا المغاربه، عندكم شوية ديروا شي حاجة الافارقة جنوب الصحراء اللي عايشين في المغرب، عندكم مهاجرين في المغرب، خاصنا نفهموا بان كره خاصنا نفرقوا. اخي، المغاربة ما عمرهم ما كانوا عنصريين بالمعنى الكبير ديال الكلمه، وما عمرهم ما كانوا كيفرقوا الناس والراي ديالهم فيهم على حسب اللون. حنا المغاربة من جميع الالوان كاينين، كاين الزعر وكاين اللي سمر وكاين اللي سمر بزاف وكاين اللي البشرة ديالو اللون ديالها اسود، وكنا مغاربة وكنا كنتحابوا، وحنا دائما ما كنتعاملوا مزيان مع الانسان الا كان براني، حيت هادشي موصي به الله سبحانه وتعالى. وما نظنش بانه الان على حساب نهاية كاس افريقيا، مهما كانت التبعات ديالها ومهما كانت الظروف اللي تلعبات فيها، غيجي مغربي غيبغي يتعدى على واحد الانسان واحد اخر، مع انه داكشي وقع في ال terrain واخا عنده ابعاد واحدة اخرى مرة مرة. فالله يرحم لكم الوالدين، خليو الناس يحزنوا في خاطرهم، خليهم يغوتوا الا بغاو، خليهم في الكومونتيرات يكتبوا اللي بغاو، خليهم يعبروا على الغضب ديالهم. هذه واحد الحالة psychologique جماعية جات كتجي مور ما كتكون هدفتي حياتك وتصدمتي، لانه ما كاين قانون في الكره غيحميك، ما كاين حق يقدر يتخاد من بعد، وكتعرف بانه اللي عطى الله عطاه. فهاد الناس غيبردوا، والدليل هو انه ما كاين حتى شي حاجة في الزنقة وقعات ماشي هي هذيك. الناس عايشين حياتهم عاديين، كتلقاه مضرور شوية من الناحية ديال الكره، كتلقاه مضرور لانه سبحان الله العظيم حنا ديما كنفرحوا الناس. دابا ملي كنربحوا فرحوا معانا، وملي خسرنا عاوتاني فرحوا، ما عندك ما دير. حنا ربي عاطينا هذا القبول وهاد الحاجة الزوينة ديال كما كان الحال، بغيتينا ولا كرهتينا كتفرح بسبابنا. هادشي اللي كاين. وحنا واحد الشعب اللي عاطفي، وهذه راه حاجة زوينة انك تكون شعب عاطفي. حنا راه فرحنا ملي طنزانيا ربحناها، خرجنا كنحتفلوا. مور ما ربحنا في مراكش، ربحنا الجزائر 4-0، خرجنا كنحتفلوا. حنا خاصنا غير علاش نحتفلوا، حيت peace في دماغنا. وكنبغي نشكر كاع الاخوان في الدول العربية وفي الدول الافريقية اللي خرجوا كيدافعوا على المغرب وكيدافعوا بقلبهم، كيقول لك لا خص قال كلمة حق، لا التنظيم كان رائع، لا البلاد وصل لواحد المستوى، لا المغرب نقز واحد التنقيص. فما تخافوش على خوتنا اللي عايشين معنا في بلادنا، ما كاينش اللي غيقيسهم. وحدهم من الاخبار الكاذبة، يعني الاخبار الزائفة كثيرة بزاف. قالوا وفاه واحد السيد مكلف بالامن في الملعب، نتمناو ليه ان شاء الله السلامة وهذا الفن الخايب يحيد، الوضعية ديالو حرجه، ولكن راه تم انكار الخبر. قالوا واحد المشجع سنغالي بشي جار قتلوه. علاش هاد l'intox الدراري؟ ما يمكنش نبقاو نبيعو حنا المعلومة هكا باش نجيبو les likes ونجيبو les vues. هذيك الشيء راه كيسبب حزازات وكيسبب بزاف ديال الحوايج خايبين. على عين دازت، وبالتالي ما دازتش دابا غدوز. خليو الناس يحزنوا واحد شوية، يديروا الحداد ديالهم، علىهم يغوتوا. حنا راه بيناتنا شي مرات كتشبك، كنتولي انا بعدا في les commentaires كنولي نقرا شي حوايج كنبغي نهاجر، ولكن كدوز صافي. خليو عباد الله يعيشوا حياتهم. ابا يخرج دابا اللي يشرح لنا العنصرية، لا وحنا وكيفاش، راه المغاربة عارفين هادشي. هذا ما كان. تبارك الله عليكم.